خوتي، جينا انا وحسني، جبنا خبزه بيتزا، خرجنا الخلا. شو انا في الطبيعه، انا في الحصايد ناكلو، ما كان ni مطعم ni restaurant. هذوك المؤثرين كتلونا في تيك توك، نهار كامل واحد داير اشهار لهذا، هذا داير اشهار. ما نديروش اشهارات خلاص. L'essentiel ولا بيتزا ما شاء الله بالطبع، surtout la pâte. La pâte ما نحكي لكمش، شكلا حتشوفوها ما تعجبش، ما توهيش، بصح la pâte ما شاء الله. اعطيني شويبس، حط لنا les papiers، نبغي خلي شويبس. حسني رحب بيهم، قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم خوتي، انا على برا، انا في الخلا نتخلوي كما قال. والله انا خوتي، والله في خديعه. ولا غصدقوني، البساطة والسعاده. الله يبارك. ولا غير البساطة والسعاده. شتوف والله يا خوتي غير البساطة والسعاده. غير ديروا غير هكا 30,000 ولا وخرجوا. جايبين بخرتي ما بكم بابا. انا نكره ناس يظلوا قاعدين عند القهاوي. ما عندهم طالع الهابط. يعسوا طالع والهابط، ما عندهم حرمه الطريق ما والو. اصبر، حسني يقول بس خلينا نوري لهم la pâte. والله ما شاء الله، وقيلا غصبها. شوفوا la pâte خفيفة خفيفه، ستولقو. كل حسني يقول بسم الله. L'essentiel ما عندهم حرمه الطريق، ما عندهم والو، يظلوا قاعدين في القهاوي. روحوا للخلا، روحوا.